سلام سلام بنات، كي راكم؟ واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا غاية، اموركم غاية، احوالكم مليحة. عاودت رجعت معكم مع فيديو جديد. هذا الكرموس ترسله لي دائما عزوجي، وين ما يرفدوا هذا الكرموس تنشفه وقاعد ترسله لي. انا دائما يقعد في الفريجيدير، نرسل لماما، ما نعرفش ندير به. هاد الخطرة خدمته كيما هكا مع المكسرات، ما ناكلهش مع زيت زيتون، والبنات ما متعلميش، بناتي ما متعلميش ياكلوه مع زيت زيتون. اما لي كيفاش ندير له، ندير عليه السكر، ندير عليه شوية ما ونخليه يطيب، يعاود كاع يترخف يطلق روحه، ونبدا نعمر فيه في هذا البلارات. بعد ما هذو البلارات بعد ما نقعتهم في المحامي، غسلتهم مليح وكاع، وندير معاهم المكسرات وهما حاميين هكاك. واي حاجة البنات، الحليب اللي ما يشدليش الحليب هكا بزاف وكاع يخسر ليها، surtout لا كتجيبي هذاك الحليب الطبيعي ولا. وكاين طوماطيس وهذيك، وكاين هاد الحوايج كاع اللي يجوا في هاد البلارات كيما هكا تحافظوا عليهم. شغل ديري لهم هاد العفسة تاع البلاره، تنقيها بالمحامي، تغسليها غاية، وهي والحاجة اللي تكون عندك باغي تخزنيها كيما انايا نقولوا حنايا هذا المربى هو حامي، نبدا نعمر فيه في هاد البلارات. ومن بعد هذاك البلايع، هاد البلايع تاني راهم في المحامي، راكم تشوفوا البخ راه يطلع في المحامي، ونبلعهم هكاك ونقلبهم على هذا البلايع، نقلبهم على البلايع. هاد اللي استعملتها هي الاولى، هذيك اللي فيها نص، وهذيك خليتها تشد لي حتى تقريبا شهر شهرين، قادرة برا normal تقعد مليحة. وهنايا نط الصباح، هذا الصباح اخر نهار، هذا كان ماشي اخر نهار، قبل الاخير، قبل ما يدو congé، parce que حنا ندي ال congé دركا. هنايا خدمت ليهم شوية بيتزا. البيتزا انا نخدمها نطيبها نص طياب، ندسها في الفريجيدير في الفريغو، ومن بعد كي نبغي نطيب نجيب غير هذه ال air fryer ونطيب فيها، نعمرها ونطيبها، تشوفي تخرج تهبل. هنايا كنت عندها صغيرة. هنايا كي باطا. إيه. وين راح الاخرى؟ ها هي هذه باندا، كشوك باندا، big panda. هادو البنات هنا مقتطفات من النهار كيفاش يفوت. بعد ما ديتهم l'école وجيت نفطر ناكل هكا حاجة خفيفة وكاع. هنايا هذه اللحظة اللي يليقني نستمتع فيها، هذه اللحظة يليق نكمل كاع صوالحي باش نستمتع بهذه اللحظة. هنا راجلي جاب لي هذا ال cadeau، هذا الكاس، ربي يحفظه ربي يخليه. هنايا قلت ندشنه نشرب به القهوة. اختي انا ما ندسهمش الامور هادو، ما ندسهمش، كل يوم نشرب نقول لا الله يحفظك. ايا هنايا طيبت القهوة، وكان déjà شيخي تاني جاب البقلاوه، ثم كملت المهمة. هذا الوقت، هذه اللحظة، هذه الشيرات الا كنكون مرقده ميليسا، البنات يكونوا في الدار، خاطر نشرب القهوة على الربعه كما الجزائر. زعما programme ي هذا هو، زعما انا ما نديرش الغدا، انا نفطر هذاك الفطور تاع الاتراك ماشي الصباح بكري حتى 12 خطراتش الوحدة، ومن بعديها على الربعة ولا الخمسة ندير قهوة كيما هكا. Des fois قهوة غير هجاله وحدها هكاك، و des fois قهوة معاها هكا كاش تحلية كاش كادو كنت دايراته منا. هذه هي بصح هذه اللحظة نستمتع بها، هذه نكون مكملة كاع صوالحي، مرقده ميليسا، يلدز ايلول يكونوا يخدموا في ال ödev تاعهم، التمارين ولا اللي عطاتهم المعلمة، ولا يلعبوا ولا يتفرجوا. المهم انا في هذه اللحظة يليقني نستمتع جيدا كأنني راني نشرب في ذو القهوة في برج الخليفة لازم. وهنا طلعت القهوة، هذه هي البنات، يا لها من لحظة جميلة. والله هذه اللحظة اللي نستمتع، هذه هي اللحظة اللي تستمتع فيها الأم، كاع تكون مرقدتهم. وهنا البنات كنت وعدت بناتي باش نديرو سهرة مع بعض. امالي انا لبغا تكون حياتي ماشي ورديه، انا نلونها باللون الوردي. ما كاش هذه تاع نقعدو ماشي ملاح في الدار نكتئب ونكتئب، impossible هذه. هنايا شريت شوية صوالح، شريت هذه مارشاميلو، شريت هذا الشيبس، زدت هذيك جيليبون. وهنايا كانوا طالبين ال maïs، كان شرطهم الوحيد في هذه السهرة هو ال maïs. ثم طرطقت لهم ال maïs، شريت قابصة طرطقت لهم شوية. شغل درنا حوايج هكا خفاف بعد ما تعشينا. هنا صاير انا شربنا القهوة وتعشينا، ودرك راهي وقت هذا السهرة. وهذه كل ما نشوف هذه السهرة نعاود نبغي نديرها. والبنات كل ما يرفدوا تليفونه ويشوفوا هاد الفوتوات ولا الفيديوهات هكا يدخلوا les vidéos يطلبوها مني، نعاودها لهم ان شاء الله. هنا درت ال flan وفرشنا في الصالون، هنا في الارض فرشنا هكا، فرشنا وكل وحده جابت مخدتها وجينا، عجبتهم ماتوا ماتوا بالفرحه. سيوها البنات مع ولادكم، والله غير تهبل هاد اللحظة، هاد اللحظة تاع الكسام تهبل. ومن بعدها هما اختارينا فيلم هكا، فيلم غير في التليفون حطيناه مع ال support وكاع، واستمتعنا باللحظات هذه هي البنات. كولي.